بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من مدحته وبرأته وزكيته بقولك من يطع الرسول فقد أطاع الله، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، وهبل خديمه الذي مدحه بهذه الأبيات في البحر ورددته إلى البر ما يغبطه فيه كثير من خدامه صلى الله تعالى عليه وسلم في الحال والمآل، بلا تزلزل ولا معاداة ولا شيء يسوءني أو يضرني، آمين يا رب العالمين. مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما، كما زحزح الشيطان والجهل والغما. مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما، كما زحزح الشيطان والجهل والغما. محى الله أن ألقى أذى خلقه عما، معاذي بالباقي الذي خدمتي رما. من النار والشيطان قد عذت منضما، بربي إلى خدام من عنده الأسماء. نويت بمدحي من أتاني نواله، وإني بما لاختير قطعا عياله. نساكة مغن عز قطعا مثاله، وواجهني دنيا وأخرى جماله. نبذت الفرى لله جل جلاله، بمدح الذي أمداحه زحزحت حزنا. يروض بجاه المصطفى الله للزمن، عليه من الباقي سلاماه حيث عن. يقيني يقيني الشك في السر والعلن، ولي قاد ربي بالنبي البشر والأمن. يميني عليها دين خط يري سنن، شفيع كفاني دون ضر ذوي البغي. طربت بأني كيس بانتباهه، وأني ريان بأصفى مياهه. طوالي إلهي بعد سيري بجاهه، ولي بان خير السعي بعد اشتباهه. طويت طريق القوم وقت امتداحه، ولي قد قضى الحاجات بالروض والبسط. علي جميل للبهيج المجمل، لوجه إلهي ذي البرايا المجمل. عفوت لوجه الله مع صفوك الكلي، وقلت لإرضاء المقفى المؤمل. على المصطفى أبقى سلامي مكمل، مع الآل والأصحاب من نفعهم نفعي. إلهي إلى المختار ما اختاره اصرفا، وصل بتسليم عليه وشرفا. إلى المنتقى أوصل سرورا وقدما، ومني تقبل خدمتي ولتعظما. أقول إلهي صل عني وسلما، على المنتقى بالحزب من حبهم خبئي. له قد نوالا فائقا في نواله، وزده جمالا رائقا في جماله. له اكتب به كوني سرورا لآله، وأصحابه بشرا له مع رجاله. له اكتب صلاة مع سلام بآله، وأصحابه يا واحدا جل عن مثلي. رباحي مدح للذي المدح مغنم، وإني إلى الجنات بالبشر منعم. رفعت وكلي مؤمن معه مسلم، إلى الله أمري خادما وهو سلم. رسول كريم لا يباهى مكرم، بشير نذير منه بالنفع والضر. سقاني بكأس القوم من نور الحجا، بكوني خديما للذي قبل فرجا.
سلمت من الأعداء طرا مع التجاء لربي وباب الله لم يكن مرتجا سلام على الماحي الذي زحزح الدجا محمد المبعوث بالنصح والبأس وقان العدا ربي به وهو ضيغم وولى إلى غيري به الدهر مجرم وينحو به نحوي محب ومسلم محمد المختار مخز ومكرم وجيه لدى المولى تعالى مقدم له اللين بالتشديد والبشر بالسطو لرب